من الصباح وتايا فار عليا راسي. يلا خويا قول قول. حقر عليا انا. حقر عليا غير انايا. قول خدمت الكاميرا. يلا وريني شويتك. هذاك الشيء اللي كنتي تقول ليا. لا قول قول والله تعجبني، بغيت شي حد يسمعو يستنفع به ان شاء الله. علاش كنا نهضروا؟ قول لي، جبدي لي الفيل وانا كنا نهضروا على سقراط والمعرفة. دابا سقراط قالوا لي تا حكيم، ما فهمتيني؟ قالوا لي حكيم، قال لهم راه انا حكيم حيت عرفت راسي ما عرفت حتى حاجة. فهمتيني ولا لا؟ فهمت. عرفت راسي ما عرفت حتى حاجة. شنو هي؟ راه ما تاخديهاش حتى في le sens ديال المعرفة السطحية. المعرفة السطحية لا. وراه السيد راه عارف اش كيقول، قال لك اودي حيت عرفت راسي ما عرفت حتى حاجة. هادي راه كتجرنا لواحد القضية ديال اش؟ ديال المعرفة وعلاقتها ب l'ego. واش فهمتيني؟ المعرفة وعلاقتها ب l'ego. انا نعطيك un exemple. دابا انا مثلا نحس براسي عارف على الناس وكذا، ويعني عندي des informations اللي ما عندهمش هما، ainsi de suite. هادي راها من l'ego. واش فهمتيني ولا لا؟ من l'ego ça veut dire quoi؟ Ça veut dire بلي انا كنشوف راسي احسن من الاخرين. واش فهمتيني؟ الا كنت كنشوف راسي احسن من الاخرين ça veut dire انا راه بحال لك انا je suis une entité، انا واحد الشيء وحده والاخرين اشياء معزولة. واش فهمتيني ولا لا؟ هذا اش كيتسمى، هذا اش كيكريي l'ego. و là où il y a l'ego il y a l'inconscience. دابا اي حاجة خدي راه اي عطب في الحياة، que ce soit l'ego، مرض، اي حاجة، la base ديالو شناهي؟ C'est l'inconscience. يعني la personne n'est pas consciente. حيت ملي كنكون conscient راه كنشوف راسي انا عبد واحد النقيطه ديال، مش يمكن جزء من الملايين ديال الملايير ديال النقيطه في وسط هذا الكون. واش فهمتيني؟ يعني شنو غترجع بحال شنو؟ عرف شي انسان اللي كيعرف شنو هو القدر ديالو. القدر ديالنا راه واخا نعرفوا اللي عرفنا في الكون ديال الله سبحانه وتعالى نحن لا شيء. واش فهمتيني ولا لا؟ وهذه المسالة بوحدها كفيله باش تخلي l'ego ديالك بحال شي واحد عرفتي من فوق كتجي دير ليه ديك صافي كيهبط لتحت. غير باش تعرف هادي راه في الكون ديال الله سبحانه وتعالى on n'est rien، à la fois on est شي حاجة كبيرة، شي حاجة كبيرة، et à la fois on n'est rien. واش فهمتيني؟ يعني ما عمرنا ما نوصلوا ديك المعرفة المطلقة في les équations اللي كاينين وفي القوانين الكونية وفي فينا هما القوانين الكونية، كيفاش خدام هذا الكون بالله سبحانه وتعالى، فينا هما هاد المسائل اللي مخلين هذا الكون غادي، فينا هما هاد la quantité d'informations qui circule اللي كاينه هنا. واش فهمتيني؟ هادشي كامل شنو كيخليك؟ كيخليك تعرف باللي انت presque لا شيء. يعني نقولها ونعاودها، انت شي حاجة كبيرة mais en même temps tu es rien. هذا هو le sens اللي مشى فيه سقراط. C'est bon. دابا نكملوا هاد الطويجين هذا الله يرحم الوالدين. خلينا نركز على طاجين. خليك مع طاجين ديالك.